بينما كان الأفغان يتمسكون بالطائرات العسكرية في مطار كابول طمعا بالصعود لإحداها والفرار بعيدا عن بلاده، كانت كاميرا قناة الجزيرة القطرية ترافق مسلحي حركة طالبان وهم يدخلون القصر الرئاسي الأفغاني لتعلن نصرهم على النظام الديمقراطي المدعوم من الغرب. وفي الدوحة كانت تصور الوفد المفاوض للحركة وهو يشاهد القناة القطرية وهي تبث انتصارات الحركة للعالم لتكون واجهة للجماعة الأكثر تداولا في الوقت الحالي، إلا أنها ليست الرسمية لها. وبينما كان العالم يترقب الإعلان عن سقوط كابول، كانت الجزيرة تجهز معداتها لتوسعة التغطية والانتقال من التغطية الخفية والحذرة إلى نقل الصورة بالكامل مع مقاتلي طالبان. إشارة استفهام رسمت حول علاقة تلك التغطية بالعلاقة المتشعبة بين قطر والتنظيمات المتشددة، فتلك التغطية لم تكن الأولى للقناة القطرية ولن تكون الأخيرة، مع تهم عدة تلاحق الدولة الصغيرة في الخليج بدعم الإرهاب، وهو السبب الرئيس للخلاف الخليجي الذي شهدته المنطقة في السنوات الأخيرة. بداية قصة الغزل بين قطر والجماعات المتشددة تعود بنا لتسعينيات القرن الماضي، وتحديدا على أرض أفغانستان التي تغطي منها الجزيرة اليوم. فقد ذهبت قطر سريعا لدعم تنظيم القاعدة ثم حركة طالبان في أفغانستان، حيث أمنت لهم طريق المال اللازم والدعم الإعلامي الكافي للتنظيمين، على الرغم من كون قطر تعتبر من أكبر قواعد الولايات المتحدة في الشرق الأوسط والمختصة بمحاربة الإرهاب. بداية تفردت قناة الجزيرة ببث كلمات زعيم القاعدة أسامة بن لادن الذي سارع لتهديد الولايات المتحدة الأمريكية وأطلق للعالم الجهاد العالمي الكبير. لم يكن دعم قطر مجرد صورة وتسجيلات صوتية، ففي إعلان رسمي لأحد أبرز عناصر القاعدة في الخليج، قال رئيس المجلس العسكري للتنظيم في السعودية علي الفقعسي أن القاعدة وقطر تربطهم مصالح مشتركة، وعلى هذا الأساس نشأت العلاقة بينهما، وأحد أبرز تلك المصالح هي ضرب استقرار بعض الدول. كما أكد أن لقناة الجزيرة خط ساخن مع قيادات التنظيم منذ سنوات، وذلك ينطبق تماما مع حركة طالبان الأفغانية. ومن علامات الدعم والعلاقة أشار الفقعسي أن قطر اعتبرت منذ سنوات ممرا هاما لوصول المال للتنظيم، حيث كانت تجمع الأموال من المملكة العربية السعودية وتسلم لأشخاص في قطر ومنها تصل للتنظيم. كما أشار لدعم قطر بالسلاح للخلايا النائمة في السعودية. ومن جهة رسمية ظهرت أولى التقارير الصادرة عن الكونغرس الأمريكي عام 2003، والذي قال أن عددا من المؤسسات الخيرية القطرية تقدم الدعم لتنظيم القاعدة منذ سنوات من خلال المساعدة في نقل وغسل الأموال لصالح التنظيم. ثم أتى العام 2013 الذي اعتبرت فيه واشنطن القطري عبد الرحمن النعيمي ممولا للإرهاب، وقالت إنه المندوب الرسمي لقطر بهدف تمويل جماعات إرهابية. وفي ذات العام أيضا ظهرت إشارات جديدة حول الدوحة، فقد صعدت للواجهة جبهة النصرة في سوريا، والتي أنشئت ضمن مخطط لتوسيع عمل تنظيم الدولة من العراق إلى سوريا، إلا أنها سرعان ما انفصلت عن الأخير لتعلن ولاءها لتنظيم القاعدة الأم، ومن ثم تحول رأس مالها من الدوحة. فقد دفعت الدوحة ملايين الدولارات للنصرة، أولها كانت في أغسطس من العام 2014 عندما لعبت دور الوسيط لإخراج 45 عنصر من قوات حفظ السلام الذين خطفتهم الجبهة في سوريا. ويقال إن بحجة العملية قدمت قطر ما يقارب 15 مليون دولار للجبهة، ثم دخلت وساطة جديدة لإخراج أسرى بين التنظيم والحكومة اللبنانية، وذلك في ديسمبر من العام 2015، وهي الفدية التي لم تحدد بشكل دقيق. وقالت تقارير أنها تراوحت بين ملايين ومئات الملايين من الدولارات. وعلى ذات الطريقة مع تنظيم القاعدة سابقا، تفردت قناة الجزيرة القطرية بتقارير ومقابلات حصرية مع قادة الجبهة، وكانت الجهة الأولى التي تقابل زعيمها أبو محمد الجولاني، وهو كاشف لوجهه ودون أن يكشف وجهه أيضا. أما النقطة الشائكة للغاية في تاريخ قطر بدعم الإرهاب تبقى العلاقة مع تنظيم داعش المتطرف. ففي نوفمبر من العام 2014 قال وكيل وزارة الخزانة الأمريكية لشؤون الإرهاب ديفيد كوهن
بأن الدوحة تعمل على توفير بيئة داعمة لتمويل الإرهاب. وذكر في ذات الفترة ساسة أمريكان أن بعضا من تبرعات قطر الخيرية وصلت لخزائن تنظيم داعش، ما سمح له بالتمدد وتوسيع قوته أكثر. كما وضعت الدولة في ذات العام على قائمة الحكومات الراعية للإرهاب في العالم. ومؤخرا عادت علاقة الدوحة المشبوهة للواجهة من جديد، أولا باحتضانها حركة طالبان في المحادثات مع الولايات المتحدة وتحويل الدوحة لمقر رئيسي للناطق باسم الحركة وملاذا آمنا لقيادات الحركة بشكل كبير، وثانيا تغطيتها الإعلامية الكبيرة لتقدم الحركة السريع، حتى اعتقد البعض أن قناة الجزيرة هي الناطق الرسمي باسم الحركة، على الرغم من كونها القاعدة التي اختارها الأمريكان لتكون مقرا مؤقتا للعملاء الأفغان الهاربين من طالبان. فتجد اليوم الدوحة منقسمة لشطرين: الأول عبارة عن سجن كبير لكل من دعم النظام الأفغاني السابق، وهم الأفغان الذين سيوضعون في معسكرات ضخمة قبل نقلهم للولايات المتحدة، والثاني مسرح كبير مجهز بأقوى المعدات لنقل انتصارات طالبان للعالم عبر قنوات قطر الإعلامية. تقارير عدة واتهامات لا تتوقف، مع حقائق لم تتمكن الدوحة يوما من نفيها، تستمر بملاحقة الكثير من شخصيات العائلة الحاكمة، على رأسهم عبد الكريم آل ثاني الذي وجهت له أصابع الاتهام قديما بتمويل أبو مصعب الزرقاوي في العراق، ومنحه عشرات جوازات السفر لعناصر من القاعدة، وكونه الوسيط الأكبر مع داعش أيضا، لتبقى صفحة تمويل ورعاية الإرهاب مفتوحة بوجه قطر. وبينما تدور العاصمة الدوحة في فلك عالمين، الأول هاربا من الموت المحتم، والثاني يعلن انتصاره مع هالة إعلامية ضخمة، يستمر المسلسل الذي لن يتوقف ولن نشاهد له الحلقة الأخيرة، وهو القبض والهروب من دائرة الراعي الأكبر.